عيدياتكم، الزم هاي 50,000 وهاي 50,000. اوقف دقيقة، انا ما اريد العيدية، انا اريد من يمك تحقق حلمي ويا المشاهير. وشنو هاي الامنية اللي تريدها اللي هي افضل من 50,000 العيديه؟ انا عندي فضول اسال المشاهير سؤال كلش مهم. امنيتك راح تتحقق وبنص دقيقة، تعال وياي. هسه اروح العب بيها العاب، اروح اكل بيها. خويا، انت سعيدتي. اختي اسمعيني، انا ما اقدر اعطيك هاي العيديه لان بدي الحق بيهم، اريد اروح البطولة مال مشاهير. اسف، على العيد الاخ. انا على عيد الله. يلا ماشي، اسف، اني اعتذر. راح. من دخلنا الى قاعة نادي الجيش شفنا الجماهير كلها متحمسة وحتى المشاهير. قولوا له شلون صحى يمثل؟ مبروك الرجال. حياتي حياتي، بدول عمرك. شلون صحى؟ شلون صحى؟ هذا يمثل؟ اي. ده يمثل. ركز، ما لك علاقة بحكي الناس. ان شاء الله بالفترة القادمة نسوي بطولات اقوى واقوى باذن الله. الف مبروك على المباراة هاي. الله يبارك فيك يا رب. وانتم قدمتوا شيء رائع جدا، يعني لعبك جميل جدا. استمرارية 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 تصير. okay. وبعد الفعاليات انطوا جوائز للفريق الفائز، واصدقاء الداخلية بقيادة علي كلوزه هو الفائز بالجائزة، والكابتن حكيم شاكر هو اللي يسلمهم الجوائز. واكتب لي بالتعليقات يا مشهور من المشاهير انت تتابع دائما، ومنو منكم يحب يشارك بالدوره القادمة.